عسى من الكل j'espère que vous allez bien. Donc après le lancement par Galaxy A22 اليوم في الفيديو بنشوفوا مع بعضنا شنو هي جديد في السمارت فون نتاعنا هذايا وبيان سور لا ديفيرونس entre البرودوي نتاعنا Galaxy A22 والجالكسي A12 ou bien le Galaxy A21s. أول حاجة بيان سور كي نبداو نعملوا كومباريزون باش نحكيو على الديزاين وباش نلقاو السمارت فون نتاعنا يجينا افيك لي ماتريو بلاستيك اللي يجينا ما بين البلار والبلاستيك باش يحاول يخلي السمارت فون نتاعنا يكون يعطيه ان ايفي بلو بريميوم اي سيرتو بلو ريزيستون. دونك لنا السمارت فون نتاعنا اول حاجه راها دونك يجينا افيك ان ايفي ميروار باش يجينا افيك 3 كولوري ان شاء الله باش يكونوا ديسپونيبل que ce soit في النوار بلان ولا لو فيولي. اول حاجه نلاحظوها بارابور للجالكسي A12 اللي باش نلقاو لي موديل كاميرا يجيونا سو فورم دو كاري. دونك باش نلقاو 4 موديل دو كاميرا نزيدو نحكيو عليهم اكثر من بعد. بيان سور زاد في ال A21s لقينا 4 موديل دو كاميرا مي يجينا لنا سو فورم دو اي. دونك هذا تاو الديزاين باش يكون بلو ريسون باش يكون انكور بلوز إليغون. دونك لنا باش نلقاو سو فورم دونك نلقاو تيكستور ديفيرونت لنا وجينا اون مات بارابور لنا باش نلقاوها بريون. بعد ما حكينا على الديزاين دونك لنا باش نتعداو ليكران باش نلقاو الفورمات تاع ليكران تاعنا باش نلقاوها سو فورم دو انفينيتي يو على خاطر في الجالكسي A12 والجالكسي A21s باش نلقاو يجينا سو فورم انفينيتي في الجالكسي A12 وانفينيتي او في الجالكسي A21s. دونك لنا انا غاردي لا فورما انفينيتي يو باش تاخذ اقل اسباس دونك باش نلقاو كاميرا سونتري كاميرا فرونتال وبيان سور لنا باش نلقاو لي بوردور انكور بلو فان على قبل غراس للتكنولوجي ايكران تاعنا باش نلقاوها سوبر اموليد. دونك ميم حتى لي بوردور ولا انكور بلو فان والتايم تاع ليكران تاعنا باش نلقاوها 6.4 بوس باش نلقاو بريزونمون تكون انكور بلوز اغريابل ونجمو نستعملوا سمارت فون تاعنا ميم افيك اون سول ما يكون معناتها ارتاح واسهل. دونك لنا ليكران تاعنا باش نلقاوه ديفيرون على لي دو برودوي اللي كانوا قبل باش نلقاوه سوبر اموليد باش يعطينا ريبرودكسيون تاع لي كولور يكونوا انكور بلو فيف اقل كونسوماسيون دينيرجي فيو على خاطر كل بيكسل تشعل وحدها ما تسحقوش دونك ريترو اكليراج باش يشعل دونك ليكران تاعنا هكاك تكون كونسوماسيون ريدويت اي سيرتو دونك باش نلقاو ريبرودكسيون تاع لي كولور انكور بلو فيف واقل كونسوماسيون دينيرجي كما كنا نحكيو واقل زاد ايميسيون تاع لوميير بلو. دونك باش يكونوا عينين نتاعنا محميين اكثر من لوميير بلو اللي يجم يسببنا في برشا مشاكل سورتو في لي كونديسيون اللي ما يبداش فيهم برشا سورس تاع لوميير. دونك غراس دونك الاقل ايميسيون تاع لوميير بلو Samsung a été certifié par SGS وعطاتها 2 certifications que ce soit نتاع 12.5% نتاع ليميسيون لوميير بلو اقل بارابور لقبل مي سورتو لنا باش نلقاو ليكران تاعنا يجينا افيك 90 هرتز ما عادش دونك ليميت ا 60 دونك يوصل حتى 90 هرتز لنا باش يحاول دونك التكتيب باش يكون انكور بلو رابيد اي سورتو دونك اقل طون دو لاتونس باش يكون ديفيلمون تاع لي باج نتاعنا اسرع وسورتو ساعدنا برشا العباد المغرومه باللي جو باش يكون انكور دونك سمارت فون نتاعنا يكون انكور فلويد في السونسيبيليتي نتاع التكتيك. الحاجه اللي تميز لنا زاد ماخذ سيرتيفيكا اخرى من عند SGS. بعد ما حكينا على الديزاين والاكران بيان سور باش نتعداو لنا باش نحكيو على لي موديل تاع الكاميرا باش نلقاوهم موجودين باش نلقاو 4 موديل دو كاميرا مي لنا الحاجه اللي تميز في الكابتور برينسيبال باش نلقاوه اون 48 ميجا بيكسل نون سولمون باش يعطينا دي بريز دو فوتو نيت اكلير سورتو معناتها ا تري اوت ريزوليسيون توصل حتى 48 ميجا بيكسل كي ناكتيفيوها مانيويلمون يساعدنا حتى باش نركادريو التصاور نتاعنا والا بيان سور كي نامبريميهم يخرج لنا توت اون ديتاي. مي الحاجه اللي تميز لنا زدنا كبرنا في لوفرتور ولات اف 1.8 مي سورتو زدنا لو ستابيليزاتور اوبتيك. دونك اول مره في الفورشيت دو بري نتاعنا باش نلقاو او اس في الكاميرا برينسيبال نتاعنا باش تحاول تيفيتينا الترامبلومون نتاع لي دين نتاعنا كو سوا في الفوتو والا في الفيديو خاطر نذكروا سي دو ميكانيزم موجود في الكاميرا باش يحاول يعطينا روندو معناتها نتاع تصاور وفيديوهات انكور بلو ستابل اي بلو كلير يفيتينا الرعشه نتاع لي دين كما كنا نحكيو. وبيان سور لنا زدنا ان مود نوي باش يحاول يعطينا دي بريز دو فوتو في البلايص اللي يبدا ما فيهمش برشا ضوء باش يكونوا انكور بلو نيت اي بلو كلير اي سورتو يفيتينا دونك البروي نيميريك باش يحاول يعطينا روندو نتاع تصاور يكونوا اضوى واصفى برشا بارابور لقبل. دونك في الفورشيت دو بري هذايا بور لا بروميير فوا نلقاو ان ستابيليزاتور اوبتيك بري انستالي في الكاميرا برينسيبال واللي هو اون اكسكلوزيفيتي في الفورشيت دو بري هذي.
نتعداو الكاميرا فرونتال اللي باش نلقاوها 13 ميجا بكسل كيما اللي ريناها قبل. دونك في الجالكسي A21s باش تحاول تعطينا دي بريز دو فوتو اون سيلفي يكونوا انكور بلو كلير اي بلو ديتاي. بعد ما حكينا على الديزاين الاكران دونك نتعداو السيكوريتي باش نلقاو السمارت فون نتاعنا يجينا افيك ان ليكتور دومبرانت ديجيتال لاتيرال كيما الجالكسي A12 بيان سور باش تحاول دونك الاكسي نتاع الامبرانت يكون انكور بلو رابيد ويكون معناتها اسهل بارابور قبل اللي خاطر لنا في الجالكسي A21s كانت اودو دونك لنا ولات لاتيرال باش تكون انكور بلو رابيد والاكسي نتاعها يكون اسهل. ما ننساو زاد اش نلقاوها سيكوريزي افيك سامسونج نوكس باش يحاول السمارت فون نتاعنا يكون encore toujours plus sécurisé grâce للتكنولوجي la plus avancée côté sécurité اللي هي سامسونج نوكس. بعد ما حكينا على السيكوريتي نتعداو بيان سور البيرفورمانس باش نلقاو السمارت فون نتاعنا يجينا افيك دو كونفيغوراسيون 464 جيجا ou bien 428 giga extensible via une carte SD حتى ال 1 تيرا. دونك نون سولمون هذا باش نلقاو البروسيسور نتاعنا يجينا لو ميم اللي لقيناه في الجالكسي A32 دونك اوكتا كور باش يحاول يخدم لنا معظم لي زابليكاسيون نتاعنا سون زوكان لاتونس. دونك والاوتونومي دو باتري باش نلقاوها 5000 ملي امبير كومباتيبل افيك لو شارج رابيد 15 وات اللي باش نلقاوه انكلو في الباكي هو والليكوتور. Donc merci pour votre attention. Inch'Allah عجبتكم